قلت لكم مغرومه بالتصاور. نلوج على روحي بالله شكون راها هذايا. Stop، هذايا الحكايه. شكون انا؟ نعمل اسمع باش نحكي ال membership نتاعي. Reporté. 4 heures. 4 heures. Donc, voilà. Voilà. Ok. قلت لك. من نتاعي بالضبط انا نحب على. Donc الحكايه ما بدات نلقى différence ما بيناتي انا واللي يقرا معايا. انا نحب نقرا ياسر، نحب نسمع ام كلثوم، نحب الجاز، بلوز. حتى لي مرة باش حسيت ال différence هذايا، حسيتها كي جيت بحكاية صاحبتي تلقى عندي كتب مغرومة شوية نجيب محفوظ بالجماعة الكل، حسيت طالع حداي بالجماعة. قالت لي يا صاحبتي تقرا bizarre، OK اي نقرا يعني شنو الفيلم اللي عملته؟ يا صاحبتي تسمع ام كلثوم. وقتها عملت هي قلت عندي مشكلة في l'entourage تاعي، عندي مشكلة في صحابي. Et du coup قررت باش نعاود ونشوف كل شيء في حياتي. Est-ce que اللي نعمل فيه صحيح ولا غلط؟ على خاطر bac sciences مشيت نعمل gestion pratique des affaires، على خاطر كنت قنعت شوية ما حبيتش نطلع ماجستير نقرا باش نكمل في ال sciences. Donc بديت حكاية القراية، بعد هيك القراية قلت باهي OK عملت gestion، انا مانيش bac éco mais bon نلقى روحي، bon عكست شوية ولقيت روحي. بعد هيك جاتني الفرصة باش نمشي ندخل خدمة، عملت هكايا باش نخدم في بنكة. عملت stage بعد هيك أشهر 9 شهور يمكن، باقي مانيش لاقية روحي، مش هذيك الخدمة اللي نحبها، نحب على خدمة نتحرك فيها نقابلها نحكي OK، حتى كان عندي شوية حشمة شوية mais bon ميسالش نجم نتنحى طول المدة نتاعي. Donc ça y est voilà الحاجة اللي صبحت بالفيلم الياسمين، كي تبدا تمشي في تونس وين تنجم تلقاها في أي بلاصة أخرى في العالم. صباح الفل بنتي، نهارك زين بنتي، إن شاء الله نهارك أسعد ليالي. Donc في تونس أنا تونسية donc ندافع على تونس. والحاجة اللي تمسك بالعافية بلا يجعل كلمة مانا يا بنيتي، وين تلقاها هذا؟ Donc il faut تمشي نهار كامل على ساقيك باش تسمعها هذوما. البخور اللي عمل عجعاج، ريحة البخور والحاجات الباهية وريحة الياسمين، ما فيش تصوير ما صاحبك تجي عند ال commissaire ولا صاحبك ضغط حماية لمين؟ هذه تصبيحة برشا عباد، وهذه التصوير نتاع تونس. Donc نجمو برشا عباد تكون في ال commissaire لا حماية لمين لا، mais bon فما برشا بلايص في تونس تنجم تشبع روحك وتحكي وتزيد تمشي، ما تمشيش وحدك bien sûr، تمشي مع عباد تحبهم، عباد باهيين. ولا ضحكة كويس في المدينة معهم زي عرفتك. هناك تصوير عنا السيد ولد تونس وعنا ناس صاحبتي اللي أول مرة وقتها تعرفت على ولد تونس. القعدة هذيك كويس، قهوة عربي، كلمة في كلمة حتى اللي نعملوا كل poème. Donc لقينا des talents. اللي بعد قاعدة مريم في سيدي بوسعيد. وين سارة قبيلة قالت لي تعرفنا على بعضنا في سيدي بوسعيد، donc voilà c'était l'occasion. بابا في سيدي بوسعيد كنت تتمشى غادي ولا نضحكوا لا يبقى معاك. Bon الأولاد ديما كي كنحلقوا يقولوا أما مش على التحاز، ما عندناش عركة في تونس à part عركة رئيس الكبيرة. دول الناس اللي بدينا مع عباد تحبهم. سهلة هذه تعملها في أي بلاصة، تحية علم ما يقبلها اللي مش من دي في ساحة العلم، حتى كي ما تعرفيش عندك على المصنع بتاعك. على الحد هذاك الكل أكثر منه. خممت وخممت وخممت وحكيت مع عباد وتلميت أنا وعباد باش شاركنا برشا عباد أخرين في حلمتنا اللي هي كارتاجينا. Donc les hashtags كما تلقاو طايحين هكا في الانترنت نتاعنا. Donc كارتاجينا. لا كارتاجينا شنو؟ نمشي. نمشي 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 نشوف العباد اللي هذا تسألوا شنيا تعرف، شنيا تحب التاريخ ولا لا، يقول لك لا. أكثر cours يغيبوا فيه العباد هو ديما l'histoire في lycée. علاش؟ على خاطر عندك prof يقعد ويبلع عليك، وكي تخرج على الموضوع وتسأل سؤال يسكتك، كان تكتب بقطة رصاص اخرج عليه، كان تعمل أي حاجة اخرج عليه، خاطر ال cours تقعد فيه طاولة كي تكتب ساعة ونص ولا ساعتين انت تكتب هكا يدل عليك انت تكتب، ولازم تحفظ الدرس باش بعد الغاية تجيب note. تخرج من ال classe باش يهزك musée مثلا، لا. انا ال parcours نتاعي من قرايتي من المكتب حتى شي لل fac، حتى مرة نقول له حتى شي لل lycée حتى شي لل fac، حتى مرة ما جاو قالوا لنا عندكم رحلة تشوفوا مثلا متحف باردو، هو ما كان في باردو، من lycée خزنة دار تمشي متحف باردو، ما تمشيش. اصلا lycée خزنة دار قريت في collège خير الدين، ما حكيولناش على خير الدين، درس نتاع الاصلاح في تونس بعد عليه. lycée خزنة دار كيف كيف. donc شنو المشكلة؟ المشكلة هذيك جات pédagogique، جابت لنا pédagogique. Donc تلمينا، واللي تلمينا توا باش نشوفوهم في ال slide اللي بعد في الفيديو. La dream team عندنا نحن موجودة، اللي ما عرفوش dream team لازم يجي نقولوا له على كيفاش يعملها. Donc فيديو. The misfits, the rebels, the troublemakers, the round pegs in square holes, the ones who see things differently. They're not fond of rules, and they have no respect for the status quo. You can quote them, disagree with them, glorify or vilify them. About the only thing you can't do is ignore them, because they change things, push the human race forward. While some may see them as the crazy ones, we see genius. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. Donc, هذيك ال dream team نتاعنا. في هذايا يا جماعة الليل وكل شيء نستسمحكم على خاطر كثرت القاعدة، خديت ال publicité تاع ستيف جوبز اللي منع بها ابل واللي رجع بها لابل، وحطيتها على dream team تاعي. Dream team كيما شفتوا الوجوه هذوكم عباد اللي امنت بالحاجة اللي انا امنت فيها، شاركوني فيها، حبوا البلاد هذايا وحبوا يعاونوا ويوصلوا صوتهم. Donc voilà علاش dream team؟ من غير ما نشوف عليكم، على خاطر ما عنديش حاجة اسمها hiérarchie، نطبقوا في الديمقراطية التشاركيه، وكل واحد فينا رايه مهم، كل واحد فينا يجيب راي نسمعوه. نجم نحكي لكم هنا anecdote، فما événement معناه نجح اللي هو l'événement على كريم دانون. كيفاش صار؟ C'était pas l'idée تاعي. صار نهار من نهارات خرجنا مشينا لكرتاج معنا historien حكي bla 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 وجبت في passage من الحكايات على كريم دانون. ال genius اللي معنا عصام عمل حكاية قاعد يلوج يفركس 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 يفركس، جاني بعدها قال لي اسمع عندي un ami اللي هو عرفي. أنا عندي un ami اللي هو عرفي راح مشي وعمل دولة في l'Asie وبلا شنو بلا شنو، كان نجيبوه ولا ما نجيبوش، باش ندخلو هو في كرتاجينا نبداو بال patrimoine، بالتراث، بال histoire، بالموروث المادي ولا مادي، باش ندخلو هو هذايا شنو مازال يجي. قال لي لا انا نقول لك كيفاش، باش نجيبوه هو و un historien يحكينا على les périples d'Adam ونشوفوا les points en commun ما بين التونسي تاع قبل ما بين التونسي تاع توا. Et c'était ça, c'était une idée. Donc là, donc ما عنديش direction اللي هي تمشي وجهها ولا هو اللي يمشي أكهو، mais on est ouvert à tout. كيما قلنا عندنا حلمة واحدة برك، عندنا حلمة اللي نوصلوا التاريخ، نعملوا مصالحة ما بين الرحلة والتاريخ نتاعنا. التاريخ اللي ساعات يتقرا بالغلط ولا اللي حفظناها من l'expérience نتاعنا توا عندها عام، نقولوا فما عباد حضرت معانا، خدمت معانا، فما عباد ما نجمتش من الجمعة الأولى. خدمة ما عندناش كيما قلنا hiérarchie، ما عندناش حاجة اللي باش تسطر لك. اخدم اللي عندك، اخدم اللي عليك، ويكون عندك you have aim big، يعني كون تخمم بالكبير، تخمم باش توصل، تحط هدف حتى كان مستحيل برشا عباد يكون مش مستحيل لنا. نحن نسمعوا بعضنا ونحترموا بعضنا، et surtout نعرفوا بعضنا، على خاطر ما بينات اي عباد يقربوا بعضهم ديما يصيروا ال clash مثلا تصير تبزيات، هذاك كل نحن ما نحكوش عليه. donc وعلى خاطر عملنا حاجة اللي نحن كانت بسيطة المدة هذه كل مده عام، اما اثرت في عباد، ما نقولوش بدلت حياة عباد، اما اثرت انها عملت لنا، حلت لنا الباب، خلت عباد تسمع بينا وتولي تحب تخدم معنا، تعاوننا. Slide. Donc على خاطر زاد فما عباد امنت بينا وقفت معانا. العباد هذوما مش كلهم نعرفهم من قبل. مازال نتصور عباد اخرين برشا. Donc العباد تعرفهم؟ لا انا باش نكمل. Donc العباد هذوما امنوا بينا، لا عندنا statut juridique، لا نحن association، نحن un groupe de jeunes. قررنا من بني لو نحاول نعملوا groupe يخدم على ال patrimoine ويخدم على l'histoire. دق الباب، نحب شكون يجي يحكي لي على ال cartage technique par exemple، شكون انتوما؟ شنو هو اللي وراكم؟ شنو تعملوا؟ حتى شيء. نحن عباد نحبوا تونس اكثر ونحبوا نوصلوا المعلومة، OK نقفوا معاكم. فما par exemple بنات العباد هذوما الكل اللي عملونا وقفوا معنا في برشا حاجات، مهما كانت بسيطة، حتى affiche كيما محمد ميزة par exemple il s'est porté volontaire باش عملنا affiche نتاع événement. فما نور الكعبي par exemple عطانا ال possibilité باش نعملوا stand نحكيو على تونس وندافعوا على اللغة التونسية في اكسبو لغه، حاجات اللي نحن ما عندناش ولانا برشا لا فلوس لا حتى شيء. Donc فما سي معز شخص par exemple كي نسحقوا باش نعملوا formation تاع l'équipe نعملوها في 303. Voilà، donc حاجات هكاك برشا عباد امنت بينا وحلت لنا الباب. نمشيو لل slide اللي بعد. يلا، donc نقول لكم نصيحة مني لكم، malgré ما عملتش برشا حاجات كبيرة في البيت، mais j'estime que ماشية في الثنية اللي حطيتها روحي، ثنيه صحيحه ما نعرفش هكاك. Donc لو على ثنيتك، اعمل وقفه، حتى تنجم تخسر عام من حياتك وانت واقف، اما حط الاهداف فين تحب توصل، تحب توصل للجبل توصل لها، juste حط الاهداف نتاعك، عارف شنو هي حاجتك باش تعمل association اعملها، حاجتك باش تمشي لل poste الفلاني امشي له، mais حط ال ligne نتاعك، خلي بصمتك في الدنيا هذه. العبد اللي يجي ويمشي يجي يخدم un simple exécuteur، تخدم tâche وتمشي، ما فيها حتى شيء، باش تكون كيفك كيف غيرك، وما حاجناش كيف كيف غيرك. البلاد هذيا قامت على برشا عباد خلت بصمة في العالم الكل. ما فماش عندي مده من اللي شفت عباد في بلاد من بلدان الشرق الاوسط كلمة في كلمة يبيعوا في التحف الصغيرة نتاع ابو الهول والحاجات هذيك الكل اللي نحن ما عندناش منهم، عندنا منهم كبار اما ما نعرفوش كيفاش نبيعوهم. الراجل اللي يبيع فيهم حاططهم exposés de façon ياسر حلوة، donc النصبه نتاعو تجذب الانتباه. جيت نحكي معاه باش نشري معاه وكل شيء، قال كلمة كلمه، قال انت منين؟ قلت له من تونس. قال يلا انتم عندكم الحضارة كل ما خليتونا شيء، انتم منبع الحضارة. Donc تونس قولها راسك عالي وخلي بصمتك في تونس باش تستعرف لك بها. ما تخافش، اصدق اصدق، un simple clic، نجم تكليكي على envoyer un mail PDG في société ويقبلك في خدمه. Il faut oser. بالنسبة لهذه عندي حاجة حكاية بسيطة ياسر باش نحكيها على simple clic. فمره من المرات قاعدة في نص ال période اللي عملتها تاع الكل باش نشوف اهدافي الكبيرة ياسر، donc قاعده على LinkedIn، خرجت لي suggestion تاع عبد هذا يجي CEO تاع شركه. عملت هكايا قلت زعما نجم تصيرها ما صح رقعتي باش نجم تعبد، ما نعرفوش ما فما حتى انا بيهم قمع باش osé ajouter. كي شفت ال profil نتاعي، ال CV نتاعي عجبو، بعث لي بالوقت على حاجة réunion. Donc bah oui، vas-y بلا نمشي. مشيت نجري كان ولا حضرت روحي ولا شنو، مشيت réunion باش نشوف علاش العبد هذاك عيط لي. Est-ce que باش نخدم معاهم؟ Est-ce que لا؟ ما نعرفش. مشيت وقتها و j'ai osé، j'ai osé في الاولاني، j'ai osé pour accepter l'invitation، j'ai osé باش نمشي للشركه. مشيت للشركه، j'étais impressionnée par la personne. عمل entretien نتاع une heure، كان اكثر منه coaching من انه entretien، وكان هذاك كان الساعة هذيك كانت الفاصلة ما بين ال période اللي عديتها في ال crise existentielle وما بين اللي انا توا فيه. بالحكاية هذيك، بالكلام نتاعو، زدت عرفت اللي انا ماشية في ثنيه صحيحه، les objectifs اللي حطيتهم. Donc voilà، j'ai foncé، j'ai postulé pour mon poste malgré que j'ai pas l'expérience نتاع عدد 11 جمعه، mais j'ai pu arracher mon poste ونخدم normal. Donc كملت، j'ai osé. كان غدوه اخر نهار في حياتك، شنو هي خليت اللي بعدك؟ شنو هي خليت لاولادك ولا لاخوتك؟ شنو هي خليت لحومتك، لعائلتك؟ خمم فيها هدايا، خمم باش تخلي حاجه. Donc اذا كان مثلا باش تقضي، شنو باش تخسر؟ نقولوا نحن توانسة زعما في الأمثال، نقولوا حموليه الوجه ولا وسط القلب. Osez، هذيك هي اكثر كلمة نجم نقولها لكم. Slide. Donc دقوا البيبان الكل. اذا كان الباب مسكر مردود، لا، مش معناه مسكر في وجهك. اذا كان الباب مسكر، راهو فما باب اخر محلول في وجهك. Donc هذه احسن quote عندي. Have the courage to follow your heart and intuition. They somehow already know what you truly want to become. Ça c'est vrai. أمنوا برواحكم، أمنوا اللي انتم تنجموا تعملوا حاجة، أما حتى إذا كان العباد الكل ما صدقتكمش وما صدقتش ال vision تاعكم، انتم مصدقين رواحكم، انتم تنجموا تعملوا. أنا عمري ما كنت نتخيل اللي كانت تجينا باش توصل عندها اسم أصلا، باش توصل للدنيا. Dans le sens où اذا كان قعدت ونسمع في العباد شنو تقول لي وفك علي وهالشغبه ودرا شنو وفلوسك باش تمشي ووقتك وتلهي في روحك ونديرك عرسك ودرا شنو، يعني c'est حاجة نكمل بها اللي à certain moment كانت عندي trac في برشا عباد باش نعيط لهم باش يجيو يعطيونا مش des conférences mais des rencontres، باش يجيو يخدموا معنا في des rencontres، اسامي كبيرة كيما عبد العزيز بالخوجه ولا يوسف صديق. Mais عملت هكايا، قلت انا شنو باش ينقصني اذا كان انا باش نمشي ندق الباب نتاع العبد هذاك، باش نمشي نقول له يا انسان، يا فلان، انت انسان عظيم وعامل برشا حاجات وكل شيء، اما نحن groupe رانا صغار في العمر نحبوا نعرفوا ونعرفوا اللي الحاجة l'information تجينا من عندك. مرحبا كي تجي، ما تحبش تجي، لك حكاية اخرى. Donc انا j'ai osé، j'ai numéro téléphone عبد العزيز بالخوجه، مشيت له نجري. نلقى مرة قاعدة في قهوة، نخزر يوسف صديق متعدي، مشيت له نجري. C'était très courageux de ma part، على خاطر باش تدخل في l'intimité تاع عبد، انه هو انسان قاعد مع عائلته ولا ماشي يتمشى هو ولد، وانت تمشي في même pas 30 secondes لازم تحكي له كل شيء. اسمع، انا هكا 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 هكا، نحب نعمل هكا هكا هكا. Ça لازم تقنعه في 30 secondes، يا صابت يا خابت. Donc Dieu merci que صابت في الحالات الكل. Donc voilà، pour moi c'est tout. J'espère que ça sera bénéfique pour vous.